هيا نذهب إلى روح. يسعد مساكم. قبل ما روحنا تروح، يلا يا روح. صوتي واضح؟ يسعد مساكم جميعا. صوتك جميل وواضح، وخدي راحتك يا روح. يا فجري لما الطل ملون بلون الفل، يا فجري لما الطل ملون بلون الناس، محبوبي قبل الكل، محبوبي قبل الكل، بالحي لما تدور حامل مشاعل نور، بالحي لما تدور حامل مشاعل نور، منزل حبيبي زور، يا فجري قبل الكل صحي عيون الناس، محبوبي قبل الكل، يا فجري ليل النوح يطول على المجروح، يا فجري ليل النوح يطول على المجروح، روح لحبيبي روح وصحيه قبل الكل، وصحيه قبل الكل، يا فجري لما طل ملون بلون الفل، يا فجري لما طل ملون بلون الفل، صحي عيون الناس، محبوبي قبل الكل، محبوبي قبل الكل. كلمات، أصوات جميلة جدا. بربروسا سيجد نفسه في مواجهة ألحان خطيرة، نغمات، كلمات ذات وزن ثقيل. والله 3 نجوم يسطعون في سماء مسابقة ملوك الخليج. نعم، ستتألم يا بربروسا، والله ستتألم في هذه اللحظات وأنت تدعو وتردد يا له من عالم غناء قاسي، عندما ستختار من هذه ال3 الأصوات وتستبعد شخص. أنا بشكركم جدا، تغريد، روح، وأكيد عواطف. لكن خلينا ناخد رأي ذمون اليوم. شو رأيك ذمون باللي قدمه بربروسا والنجوم ال3 اليوم اللي معه؟ أول شي مساء النور. مساء الورد يا هلا ذمون. كل عام والسعودية بألف خير، وأهل السعودية ينعاد عليكم بالخير يا رب. يسعدك. يعني شو هالأصوات الجميلة، شو هالإبداع. صراحة أنا هلأ مستمتعة بالأصوات، بس عم أقول هيك بنفسي، يعني عم أقول يعني شو بده يساوي بارو، كيف رح يختار؟ يعني الواحدة أجمل من الثانية ما شاء الله. والله مواجهة الله خطيرة. يعينك، الله يعينك. بس بدي بقول له للصبايا أحسنتوا وأبدعتوا. الله يسعدك، شكرا. ما شاء الله 3 نجوم يا مون اليوم بتألقوا في سماء المسابقة ملوك الخليج. طيب شكرا لك دمون، حاب تضيفي شيء؟ أنا بقول لهم دمتن
متألقات. دمتن متألقات، جمع مؤنث سالم من ذمون. شكرا لك أكيد، وشكرا على هذه الكلمات. منروح للمدرب والقائد سلطان، منشوف إيش رأيه. كل عام والوطن السعودي كله بخير. بص يا تايجر، وأنت بألف خير. مبدئيا هقول لك على تفضل. حاجه بس كده عشان ايه نكونوا متفقين. انا قول. ما حضرتش قبل كده او شفت قبل كده مسابقه ما شاء الله مجمعه الاصوات الكتير الحلوه زي المسابقه دي بصراحه. فعشان كده انا قاعد مبسوط مستني كل صوت يطلع يغني، لان انا ما اقدرش عليه غير اقول له احسنت وابدعت وكل حاجه حلوه. وبربروسا يعني مش عارف اقول لك ايه، انت النهارده بدايه موفقه جدا جدا جدا، وبدايه خلتنا متحمسين نسمع الاصوات اللي لسه موجوده معانا. احسنتم. هي بداية جميلة وصعبة في نفس الوقت. سلطان معاه 3 نجوم موجودين معنا، مين بده ينقي ومين بده يروح لمنطقة الخطر؟ هذا هو الخطر بحد ذاته سلطان. لا هساعده، لو بربص عايز اساعده هساعده ما تقلقش. طيب شكرا لك سلطان مدرب المميز بربروسا. ويا ريت تعطيني اللي راح يكمل معنا واللي راح يروح لمنطقة الخطر. طبعا أنا بشكرك يا تايجر، وبشكر مستر فهد والأستاذ سلطان وزمون، وأكيد الأستاذ فتحي الغائب الحاضر، وكل السادة الأفاضل اللي مشرفينا ومنورينا في هذا الجمع الطيب. طبعا أحسنتم يا بنات، أنا سعيد جدا بالأداء المحترم اللي قدمتوه. أكيد عواطف أبدعتي وأحسنتي وأجدتي، وتغريد أحسنتي وأبدعتي وأجدتي، وروح أحسنتي وأبدعتي وأجدتي. الراس بيكم مرفوعة انتوا ال3، والراس إن شاء الله بفريق كله مرفوعة. كلكم أصوات مميزة ومتمكنة ومبدعة. أحسنتم حبايبي، وموفقين جميعا إن شاء الله. حبيب قلبي، شكرا لك مندوب عن تيتو. المستر والملك فهد حاب يضيف إضافة جميلة. مستر فهد تفضل، المايك معك. اسلموا حبيبي تايجر. اليوم بداية المواجهات في أجمل مسابقة على مستوى برنامج ياهو، مسابقة أجمل صوت غنائي. الأصوات كثير ما شاء الله تبارك الله. أحسنتوا جميعا، عواطف وتغريد وروح، مبدعين، وأنتم ما شاء الله تبارك الله من أجمل الأصوات في المسابقة. بداية قوية جدا مع الأصوات الجميلة هذه، وإن شاء الله بإذن الله المواجهات تكون على مستوى القوة، والمسابقة تكون على مستوى قوي جدا بإذن الله في المستقبل. أتمنى للجميع التوفيق، وإن شاء الله لجنة التحكيم إن شاء الله بإذن الله بارو. صراحة أنت في موقف صعب جدا، كل فريق قوي، وإن شاء الله بإذن الله اللي فيه اللي يستاهل راح. حاب أقول كلمة بس بهالمناسبة، بما إنه اليوم أول يوم في المواجهات. يا جماعة الخير، احنا ما نحكم على الاسم وعلى الشخص وعلى التاريخ الكبير جدا. كلكم اصوات قوية جدا، دام وصلتم معنا هالمرحلة انتم كلكم اصوات قوية. احنا اتفقنا مع لجنة التحكيم، احنا نحكم على المواجهة نفسها، كيف كان مؤدي الشخص المواجهة، كيف كانت قوتك في داخل المواجهة امام الاصوات اللي تتواجه معها. وإن شاء الله بإذن الله يكتب الخير إن شاء الله للجميع، والله يوفقكم يا رب. كل المسابقة بإذن الله متفقين على الشفافية والصدق والوضوح، وهذه أهم ما تتصف فيها المسابقة. وأشكركم على تواجدكم معنا في المسابقة الجميلة. شكرا لك تايجر. شكرا لك الملك فهد. لكن مين حيكمل معنا ومين راح يروح